السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو ديالي، ومرحبا بكم ايضا على القناه مريم مقادور. اليوم جيت نحضر معكم جوج ديال الانواع ديال المملحات كيف ما كتشوفوا معايا. صابلي بالفرomاج وبسكوي مالح سريع في التحضير بدون طابع ولا كثرة المقادير، بمقادير بسيطة وان شاء الله يكونوا متوفرين عندكم في المنازل ديالكم هكا باش تقدروا تحضروهم. وتخليوا لي في تعليق كيف جاوكم. شكرا على المتابعة ديالكم. نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للمقادير كيف ما كتشوفوا معايا بمكونات بسيطة جدا. عندي 125 غرام ديال الزبدة، نص كاس ديال الحليب، نص كاس ديال زيت البلديه، معلقه صغيره ديال الخميره خاصه بالحلويات، معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه صغيره ديال الابزار، معلقه صغيره ديال الموطرد، والفرomاج حسب المستطاع. كيف ما كتشوفوا معايا اول حاجه غادا ندير هي الزبده مع نص كاس ديال زيت البلديه. اللي تقدروا تكتفوا غير بالزيت العادي، ما كاينش مشكل، ولكن بالنسبه لهذا البسكويت كيعجبني انا بالزيت البلديه. صافي كيف ما كتشوفوا معايا غادي نبقى مستمره في الخليط ديالي حتى ينسجم ليا الزبده مع الزيت. وغادي نضيف ليهم معلقه صغيره ديال الملحه. بالنسبه للملحه كتبقى حسب الذوق. معلقه صغيره ديال الموطرد ومعلقه صغيره ديال الابزار. غادي نخلط كاع هاد المقادير مع بعضياتهم، وغنضيفو نص كاس ديال الحليب. تقدروا الا ما كانش متوفر الحليب ديروا نص كاس ديال الماء. نديروا الفرomاج حسب المستطاع. بالنسبه للدقيق كيبقى حسب الخليط. انا كفاتني هنايا 300 غرام ديال الدقيق، جاتني كافيه. كيبقى على حسب النوعيه ديال الدقيق. صافي غادي نبدا نضيفو الدقيق بالتدريج حتى نحصل على عجينه لينه. بالنسبه لهذا البسكويت كيجي لذيذ واقتصادي كيف ما كتشوفوا معايا، وما كنحتاجوا ليه لا طابع لا حتى شي حاجه، غير بالفورشيت باش كنطبع هذا البسكويت. صافي من بعد ما تجمعت ليا العجينه ديالي كيف ما كتشوفوا معايا، ما تكونش قاصحه، غادي نشكلها كويرات صغيره. وغادي ناخدو الفورشيت وغادي نضغط في الوسط. صافي غادي نبقى مستمره كيف ما كتشوفوا معايا. ونرجع معاكم في هذا الاثناء وانا كنخدم لهاد البسكويت. راني شاعله الفران وخلاه كيسخن على 180 درجه. نكمل هاد الكميه ونرجع معاكم.
صافي من بعد ما شكلت الكويرات ديالي وضغطت عليهم بالفورشيط، غادي نوضعهم في الفرن اللي سخنته من قبل على 180 درجه. غادي نشعلوه غير من التحت. المده ديال الطهي ديال هاد البسكوي ما بين 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه، ونشعلوه غير من التحت حتى يتحمروا وبالصحه والراحه. بالنسبه للمقادير ديال الصابلي غادي نحتاجو 125 غرام ديال الزبده، 3 المعالق ديال الزيت النباتيه، بيضه، 3 ديال الفرماجات، معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه صغيره ديال البصار، معلقه صغيره ديال الموطرد. بالنسبه للملحه كتبقى على حسب الذوق. صافي غادي نخلط مزيان هاد الزبده مع البيض مع الموطرد والبصار حتى نحصل على قوام ديال الزبده تولي كريميه. من بعد غادي نضيفو 3 ديال الفرماجات. بالنسبه لهاد الصابلي كيجي لذيذ بزاف. صافي هنايا غنبدا نضيفو الدقيق بالتدريج. بالنسبه لهاد الصابلي ما نحتاجوش اننا نضيفو ليه الخميره، حيت هو كيجي هشيش. صافي هنايا غنبدا نضيفو الدقيق بالتدريج. بالنسبه للدقيق حسب الخليط، يعني انا هنايا كفاتني واحد تقريبا 250 غرام ديال الدقيق. كيبقى الدقيق على حسب النوعيه، كاين اللي دغيا كيشرب، كاين اللي لا. صافي غادي نبقى نجمع العجينه ديالي، ما كندلكهاش، غير كنجمعها غير بالاصابع ديال يديا. صافي ومن بعد ما نحصل على العجينه اللي تكون لينه، ما تكونش قاصحه وما تكونش رطبه، من بعد غادي نبدا نشكلها بالطابع ديال الصابلي. صافي هنايا من بعد ما عجنت العجينه وارتاحت ليا واحد المده ديال 5 ديال الدقائق، غادي نبدا نشكل فيها بالطابع ديال الصابلي. ولا بد انكم ديروا هاد الطريقه اللي درت انا. كنتني في الاول عاد كنسرح العجينه ديالي ونبدا نطبع فيها. صافي هنايا خليت العجينه ديالي ماشي غليظه وماشي رقيقه، يعني السمك ديالها خاص يكون بحال هكذا. صافي هنايا غنبدا مستمره في التشكال ديال هاد الصابلي، ومن بعد غادي ندهنو بشويه ديال البيض، بيضه وحده مع واحد شويه ديال التحميره وشويه ديال الخل. وبطبيعه الحال وانا خدامه راني شعلت الفران على 180 درجه. بالنسبه لهاد الصابلي غادي نشعلو ليه حتى هو كذلك غير من التحت حتى يذهب. صافي هنايا غنبدا ندهن في الصابلي ديالي بالبيض والتحميره وشويه ديال الخل، ونوضعه في الفران كيف ما قلت لكم على 180 درجه حتى نحصل على لون ذهبي، ونطفي عليه الفرن ونزينه بالفرماج، وكيبقى التزيين اختياري. وهذا هو الشكل النهائي ديال البسكوي من بعد ما طاب. خدا هذا اللون ذهبي كيجي لذيذ بزاف وكيجي مقرمش.
والصابلي كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما طاب حتى هو وزينته بالفرماج و بهاد الحبه السوداء من الفوق، كتبقى اختياريه. كنتمنى لا فيديو ديالي ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسوش دعموني بلي لايك، واللي مازال ما اشتركش في القناه ديالي يشترك باش يوصلوا كاع الجديد ديالي. شكرا على المتابعه ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديده.